السلام عليكم. طبعا هذا اليوم معانا قطعة الاندرويد، هذا القطعة على شاشة كامري 2021. طبعا هذا الكامل 2022 2021 نفس الشكل. هذا اليوتيوب طبعا تم تثبيت اليوتيوب اللي بدون اعلانات. شغال معانا حتى بصورة مصغرة شغال. وهذا البرنامج اللي شغال عليها. هذه البرامج كلها موجودة عليها. هذا ال Google Map. حسنا. اكتب اي اتجاه، ابها، راشد مول، شريطان. اشتغل معنا هذا Google Map، شغل معنا كل شيء.